عسلامة، مرحبا بكم. اليوم جيتكم بدبارة جديدة واللي هي عجب المرقاز تونسية تعمل 66 كيف. قاعدين نشوفوا، خذيت زوز روس بصل قصيتهم على الغاز نتاعي وحطيت زيت زيتونة اللي باش نقلي فيه البصل. خذيت زوز طماطم وقصيتهم باش نلحقهم على البصل. نحطو مغرفة هريسة عربي ومغرفة طماطم، مانيش باش نحط الملح خاطر المرقاز مالح. مرقت بشوية ماء وخليتها تجيب سلة سلة. نتعداو للمرقاز. هوني خذيت المرقاز وقصيته على اثنين. حطيته في الصوص. كتاب المرقاز فقست العظم. وهوني عجتنا حضرت، حطيتها في الصحن، زينتها بشوية بصل من فوق وشوية زيتون وفلفل بر العبيد. طريقة ياسر سهلة، ننصحكم باش تجربوها. وتوا نقولكم التقانا فيديو جاي.